يا خير يا فاطمة، شو بكي؟ ليش هيك عم تركضي؟ يعني يا زلمة بسرعة عم يضربوني ويضربوني كثير اولاد، خلينا نروح ننقذهم بسرعة قبل ما عن جد يا فاطمة؟ لك وين وين؟ لك وين فاطمة؟ بالحديقه. قومي قومي شو؟ قبل ما تشتي. ايه والله لك الدنيا مغيمه، قومي لنشوف. لك فاطمة على اساس كنتي عم تلعبي معاهم، كيف هيك؟ ما بعرف. فاطمة لك كنتوا عم تلعبوا سوا، فاطمة كيف هيك؟ ما بعرف، صار هيك هجموا واجوا. عن جد فجأة اجوا الاولاد وهجموا على يزن وزين وصاروا يضربوهم. لك عجلي عجلي يا ماما عجلي. لك فاطمة طيب ما اتصلتي لأمك؟ اتصلت، كانت امهم بغير مكان. ما لقيتيها بالبيت؟ كمان معها جوال، جوالها بالبيت. يا عجلي عجلي يا فاطمة، لك عجلي عجلي ماما عجلي ماما. هي الحديقة اللي هون انتوا كنتوا عم تلعبوا؟ يلا تعي تعالي نشوف. يي يا اختها يا يزن ويا زين، قومي قومي خلينا ننقذهم يا ماما. لي مشان شو صار يضربوا العجال ليزن وزين؟ عشان شو؟ الطابة. مشان الطابة؟ إيه. يلا يلا خلينا نروح، عجلي عجلي يا ماما خلينا نروح. يلا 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 يا فاطمة، يلا يلا ماما قربنا نوصل. يلا رايحين ننقذهم، رايحين ننقذهم فاطمة، يلا هلا بننقذهم ماما. يا الله العجان شو شقيين، ليش هيك عم يضربوا يزن وزين؟ والله حرام عليهم، مع انهم يزن وزين كثير مهذبين. يلا يلا ماما، يلا وقفي لي فاطمة، رايحين نشوف. يلا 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 ماما، يلا يلا فاطمة هي وصلنا ماما. مو من هون تمرقي فاطمة، ما بصير، زارعين بجوز هون. ليكي تعالي تعالي نفوت من هون. وينهم فاطمة؟ وينهم؟ وينهم فاطمة؟ تعالي نشوف ننقذه الحرام. إيه. يلا فاطمة هي وصلنا على الحديقة، تعالي نشوف يزن وزين هن عم يتكاونوا مع الأولاد، خلينا ننقذهم ونشوف لشو عم يتكاونوا. هلا مشان الطابع عم يتكاونوا يا فاطمة، يا الله من الأولاد وعقل الأولاد. يلا تعالي تعالي ماما، وينهم يا ترى؟ فاطمة وين كانوا؟ عن جد انت متأكدة كانوا هون؟ تعالي ندور عليهم وين؟ يلا خلينا نشوف يزن وزين عم يتكاونوا مع الأولاد. وين يا فاطمة؟ كانوا هون؟ عن جد؟ ايه تعالي تعالي نشوف وينهم. تعالي ندور عليهم. وينهم يزن زين؟ وين انتو؟ وين فاطمة؟ مبينين عليكي ماما؟ مبين ما في حدا. شكلهم رايحين، بجوز راحوا على بيتهم. معقولة؟ اي والله يا فطومة ما في حدا مبين. هي الحديقة كلياتها. فاطمة فاطمة ماما أنا كثير قلقانة عليها، شو رأيك أتصل بأمهم وأسألهم عليهم؟ يلا يلا يلا، ها راح أطالع الموبايل. هاي الموبايل يا فاطمة. ايه ألو، هي عم بيرن. كانت عم تقول فاطمة إنه يزن وزين كانوا عم يتكاونوا مع العجان، كانوا هون بالحديقة. هن اللي عندكم رجعوا على البيت؟ عن جد؟ ايه ايه والله نحن انا جينا انا وفاطمة حتى ننقذهم ونشوف لشو عم يتكاونوا مع الاولاد. ايه والله، ايه والله الحمد لله الحمد لله هن بخير وهن بالبيت. إيه يلا الف الحمد لله. يلا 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 سلمي لي عليهم، تبقى بيني لعنا، تعالوا لعنا. يلا يلا الله معك، باي. ايه فاطمة ماما ترى رايحين على البيت، امال جاي اخذتهم يا فاطمة، امال جاي لهون واخذتهم. ماما الحمد لله رب العالمين ما صار لهم شيء وانجرحوا. اي والله الحمد لله رب العالمين، فضت على خير يا فاطمة. شو هلا رح تعملي ماما؟ رح العب. العبي شوي، يلا العبي، يلا العبي شوي فاطمة، ومن بعدها خلينا نروح على البيت. يلا يلا فاطمة، يلا ماما، يلا ماما، يلا جايتك، يلا جايتك. ها رح امرق من هون، اوعى يضرب راسي. وينك يا فطومه؟ مخيرين كل الحديقة. اي والله. يلا فطومه، يلا ماما شوي شوي. صيدي حدا فطومه. يلا ماما، يلا العبي شوي خلينا نروح على البيت فطومه. يلا ماما. واو. يلا يلا فطومه، يلا ماما. أنا قوية، أنا قوية، أنا قوية. أركب المرجوحة بسرعة. يلا اركبي، يلا اركبي ماما. في حدا. يلا مرة هيك، مرة ثانية، مرة هيك ماما. حج رح اقعد هون. لا لا ما بيصير. لك لا، لك فطومة، لك فطومة ما بيصير. يلا فطومة شوي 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 فطومة، شوي شوي. انا حكون قوية 100%. يلا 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 فطومة يلا. ما انا قوية. يلا ماما، ما حاجة لعب؟ لا. لك فطومة حاجة لعب ماما، على اساس نحن جينا بس ننقذ زازا وزين، عملتي لي اياها لعبة؟ يلا فطومة خلينا نروح على البيت ماما. لا. خلينا نروح على البيت. لك يلا، لك يلا فطومة، لك ماما، لك هلا مو وقت اللعب، خلينا نروح على البيت. لك فطومة ماني فاضية ماما، هلا ماني فاضية انا لعبك، خلينا نروح على البيت. والله من هالبنت. لك يلا يا فطومة. ماما شو بكير ما بكير. يلا حاجة حاجة فطومة، حاجة ماما. فطومة ماما، ماما فطومة حبيبتي ماما، موعد الإبرة يا فطومة، وموعد الدواء فطومة. الإبرة والدواء لازم تشربي الدواء فطومة، أنت مريضة. موعد الإبرة فطومة والدواء لازم تشربيه. يا الله دائما بتغلبني بشرب الدواء فطومة، أنت مريضة ماما، ماما ماما أنت مريضة. ما شفت امبارح الدكتور شو قال لك؟ مو قال لك لازم تشربي الدواء وبانتظام حتى تطيبي؟ ماما بكره جاي العيد، كيف رح تعيدي؟ كيف رح تلبسي ثيابك العيد يا فطومة؟ ماما قومي اشربي الدواء الله يرضى عليكي. بعدين بدنا نروح على المستوصف حتى تاخدي هي الإبرة. لك شبكي، لك لا فاطمة ما بدنا عصبية الشغلة حتى تطيبي ماما. يا الله دائما بتغلبني، لك دائما كل ما بدي شرب الدواء يعني كثير كثير بتغلبني. لك ليش هيك فطومة؟ ماما يلا حاج، هات الموبايل، هات الموبايل من ايدك، هات الموبايل من ايدك. يلا يا حبيبتي الله يرضى عليكي، يلا ماما لازم تشربي الدواء. فطومة وين رايحة؟ لا لا لك لا لك لا تغلبيني. لك فطومة يا الله وين فاتي؟ لك فطومة، لك ماما لازم تروحي لازم تشربي الدواء وتروحي تاخذي الإبرة، أنت مريضة. لك لحتى تطيبي بكرة لازم تعيدي ماما. ماما بكرة كم نهار وبيجي العيد، لك كيف رح تعيدي مع الأولاد يا فطومة؟ ماما فطومة وينك؟ وينك فطومة؟ لك لك تخليني اقول لك فطومة. ماما إذا ما شربت الدواء بعدين ما بتعيدي، ها بتضلي نايمة بالفرشة مثل ما هلأ نايمة وما بتروحي على المدرسة. ماما رفقاتك وانستك عم يسألوا عنك بالمدرسة، عم يقولوا فطومة ليش ما اجت لهلا؟ قلت لهم مريضة يا حرام. فطومة وينك؟ لك وينك؟ لك فطومة قومي ماما، قومي ماما حبيبتي، حبيبتي اسمعي الكلام. يلا يلا ماما لازم نروح ناخذ الإبرة ولازم تشربي الدواء. لا يا عمري لا، مشان تطيبي حبيبتي. يا الله لازم ليكي انت حرارتك، ما شفت امبارح حرارتك شقد ارتفعت واخذناكي على المشفى وعطاك الدواء الدكتور وقال لك لازم تشربيها فطومة. يلا ماما بعينك الله حبيبتي. يلا يا عمري يلا يلا ليك الدوايات بايدي ماما. يلا حبيبتي يلا يا عمري يلا يلا قومي قومي حاجة حاجة. يلا فطومة لا تغلبيني، لا تغلبيني مثل كل مرة، لا تغلبيني مثل كل مرة. يلا فطومة يلا خليني شربك الدواء وبعدين اخذك على المستوصف واضربك الإبرة. شو؟ يلا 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 حبابة فطومة، تعالي اشربي أول شيء الدواء فطومة. أول شيء الدواء. ما بدي ارجع بعد نرجع. لك لا أول شيء خليكي اشربي الدواء وبعدين بنروح. ما بدي. يلا خلص أمرنا لله، قومي خلينا ناخذ الإبرة. يلا خلينا نروح على المستوصف تاخذي الإبرة يا فطومة. يلا يلا الله يشفيكي يا عمري، يلا يا حبيبتي يلا. يلا فوتي فطومة فوتي يا عمري، شطورة فطومة. فطومة وفطومة الشطورة، وهي فطومة راحت معاي على المستوصف واكلت الابره، انضربت الابره وصحيح شوي بكت وخافت، بس يلا معلش معلش. صحيح فضحتنا هناك قدام العالم وعبت الدنيا الصياح وصارت تولول من خوفها من الابره، بس معلش معلش يلا حصل خير حصل خير. قالت لي ما بقى تعيديها، ما هيك يا فاطمة؟ شو ما بقى تعيديها هالفاصل اللي عملتي لي اياه هناك بالمستوصف، ما هيك؟ شفتي كيف جمعتي علينا العالم؟ بس كل ما الابره هي نخشه بسيطة. ليش هيك عملتي يا فطومه؟ ليش هيك ماما؟ بالعادة كنتي ما بتحكي، ليش هالمرة هيك خفتي ماما؟ ليش هالمرة هيك خفتي من الابره؟ ولا ما بتسوي شيء، هي نخشه بسيطة جدا. إيه، فضحتينا قدام العالم. شفتي كيف العالم كلها انجمعت عليكي هيك يا فطومه؟ ليش يا ماما عملتي هيك؟ لك صرت هالقدني منك. كل المرضى كانوا هناك صاروا يتفرجوا عليكي، وكل الممرضين وكل هذا، بس مشان لانك عم تاكلي ابره، والله ما فيها شيء، انت مريضه مشان تطيبي يا فطومه. شو ليش هيك عملتي ماما؟ والله خجلتيني. يلا يلا خلص حصل خير، ما بقى تعيديها فطومه، ما بتسوي شيء. شفتي بعدين لما عطوك الابري حسيتي بشيء؟ يا فطومه حسيتي بشيء لما عطوك الابره؟ ما فيها شيء يا فطومه. يلا ماما تعالي كمان، يلا خلينا نشرب الدواء عاد خلصيني. لعيتي قلبي لعيتي قلبي يا ماما. شلون؟ صايمة؟ لا ما بصير، اكلتي ابره خلص فطرتي فطومه. الابره بتفطر، الابره بتفطر، خلص افطري اليوم، انت مريضه ماما، انت مريضه ما لازم تصومي حبيبتي يا عمري. يلا يا عمري يلا تعالي تعالي اشربي الدواء، يلا بيقولنا الدواء، ليك الدواء لساته بايدي شايلته. يلا صايمة ماما. ولك ما بصير، انت فطرتي خلص، اكلتي ابره فطرتي. شو دخل الابره حتى تفطر؟ كمان الابره بتفطر ماما، انت اخذتي ابره بتفطر الابره. لا لا فطومه يا الله شو بتغلبني عن جد، اليوم وجعني صار راسي هالقد منك. يلا فطومه يا الله، انا يعني باكل هم لما بتمرض، باكل هم لان كثير كثير بتغلبني، لا بتشرب دواء لا بتاكل ابره لا بتروح على دكتور، كله بتضل خايفة خايفة خايفة. لك خلص لامتى بدك تضلي خايفة؟ مو طيب بكره كيف رح تصيري ممرضة او دكتورة اذا انت بتخافي من هيك شغلات؟ كيف كيف رح تدرسي وهيك تصيري؟ فطومه؟ ماما يلا يلا ماما يلا مشان تطيبي يا عمري، بكره جاي العيد مشان تروحي تلعبي مع رفقاتك. يلا ماما تعالي اشربي الدواء وصيري شطوره. يلا خدي امسكي فطومه. يلا ماما تعالي اشربي الدواء. يلا شو؟ ماما عندك كده الإبر؟ ايه يا فطومه، شايفه ماما شد عندك إبر؟ طلع لي بس 1 2 3 4 5 6 6 6 أيام. 6 إبر يا فطومه، كل يوم إبرة. شايفه يا فطومه شو ضل لك إبر؟ ما بقى تخافي تعملي مثل ما عملتي فيني هلا، مو هيك فطومه؟ ماما ما بتخوفي الإبرة مو هيك؟ حبابة فطومه ما؟ يلا ماما تعالي اشربي الدواء. يلا حبيبتي يلا يلا يا عمري تعالي. ليش طالعتي هالإبر؟ ضبيهم يلا ضبيهم ماما، ضبيهم حبيبتي ضبيهم ضبيهم. تعالي اشربي الدواء. يلا يلا يا عمري يلا. فطومة شطورة وحبابة كتير. تيرارارا، وهي فطومة الشطورة شربت الدواء. يلا تعالي ارتاحي ماما، يلا تعالي تعبتي ماما، نامي يا ماما. يلا يلا حبيبتي يلا يلا. هي فطومة كانت شطورة صحيح، غلبتني وطالعت روحي، بس كانت بالنهاية خلص شطورة. يلا أحبابي ادعوا لها لفطومة بالشفاء العاجل مشان تعيد مع رفقاتها ومع أصدقائها وتلبس ثيابها الحلوين تبعوت العيد، مشتريات العيد. يلا أحبابي بنحبكم كتير، لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك. يلا فطومة ودعي متابعيني. يا جماعة لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، بنحبكم كتير. يلا bye.